السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ايكوفيابل. اول حاجه مبروك عشركم وكنتمنى تكون بصحه جيده. الناس اللي كيبريبارو لي زيكزام بون كوراج. دونك في هاد لا فيديو هادي غادي ندويو غنكملوا على الدوزيام تيب ديال لي زومبلوا دو ريفوني اللي هو لي بارن. كنا دوينا على الكونسوماسيون ودابا غنهضروا على لي بارن. دونك اول حاجه غنشوفوا واحد التكست اللي هو نص تمهيدي باش من خلاله كنفهموا الدرس. اول حاجه عطاونا قالك امين اي ان étudiant. امين واحد الطالب اللي البيدجي ديالو مونسويل اي سيري سور لي 2000 درهم كي لوي دون سي بارون. والديه كيعطيوه 2000 درهم في الشهر. دونك هذا هو البيدجي ديالو الشهري. Et l'on utilise 600 dirhams pour payer la location de sa chambre. 600 درهم من ديك 200 درهم كيخلص بها الكرا ديال لا شومبر ديالو. Il dépense aussi 450 dirhams. Il dépense aussi 450 dirhams pour se nourrir et s'habiller. باش ياكل باش يلبس و 150 درهم en manuel pour la faculté. داكشي اللي خاصو بالنسبه للدراسه. Il consacre 100 dirhams de son budget pour le plaisir بالنسبه للسينما ريستورون. دونك داكشي اللي هو اللي كيبقى كما شفنا في البيراميد دو ماسلو. كنحيدوا اللي هما الاساسيات الاولويات، شنو هما المصاريف اللي خصنا، واخر حاجه هي كنشوفوا الكماليات، شي حاجه اللي هي بور لو بليزير باش كنفوجوا على راسنا، شي حاجه اللي هي يعني كتكون غير تكميليه. Le reste est mis de côté pour acheter un téléphone portable Galaxy 6 cet été. Donc دابا هو من داكشي اللي بقى ليه من كيحيدنا هاد المصاريف، داكشي اللي بقى ليه باغي يخليه باش يشري واحد البورتابل. دونك هذا هو التكست. دابا شنو هما الاسئله باش من خلالهم غنفهموا النص. Quelle catégorie d'agent économique appartient à Amine et quelle est sa fonction principale? هاد لا كيسيون خصها نورمالمون تكون صافي تولي عندكم بديهيه، زعما ما بقاوش تلقاو في مشكل في هاد لا كيسيون هادي. اول حاجه امين هو واحد الميناج، لانه لانه شنو هي لا فونكسيون برينسيبال ديالو؟ هي لا كونسوماسيون، كيكونسومي. دونك من هنا كنقولوا بلي لاجون ايكونوميك امين. دونك فما عطونا شي اجون ايكونوميك كنوليو نعرفوا شمن تيب هما، شمن كاتيجوري. يقول لك لا بنك غتولي ليا واحد السوسيتي فينانسيير et ainsi de suite. Déterminer pour l'étudiant Amine le revenu disponible mensuel. غنحددوا لهاد الطالب هذا نحددوا شنو هو الريفوني ديسپونيبل منسويل، شحال هو الدخل الشهري ديالو. كما شفنا هو هي 2000 درهم واخا. وشنو هي لا كونسوماسيون منسويل، شحال كي كونسومي في الشهر. غادي نحسبوا غنلقاو 600 درهم زائد 450 درهم وغنزيدوا عليها 150 درهم و 100 درهم. دونك هادو هما الكونسوماسيون ديال الكونسوماسيون مونسويل ديال امين. قال لك شنو هو لو ريزيدو ابري كونسوماسيون، من شنو هو اللي تبقى لينا من هاد لا كونسوماسيون ديالو من بعد ما كونسوما من هاد لي ديبونس ديالو، شحال بقى ليه. ملي غنجيو نحسبوا غناخذوا 2000 درهم غنقصوا منها 1300 درهم. 1300 درهم هي الكونسوماسيون مونسويل اللي لقينا. دونك غادي تعطينا 700 درهم. هاد 700 درهم هي اللي كيتبقى ليه. دونك هو كل شهر كيحيد ديك 700 درهم، ولا ماشي كيحيد، راه هو كتبقى ليه. دونك معلومه يحيد داكشي اللي كيتبقى ليه، كتبقى ليه 700 درهم، و كيجمعها كل شهر باش يشري هذا الهدف اللي عنده، هو انه يشري بورطابل. que veut-il faire avec cette somme d'argent؟ شوف انا تنزرب في الاسئله. que veut-il faire avec cette somme d'argent؟ كما قلنا باغي يجمع هاد الفلوس باش يشري التليفون بورطابل. comment peut-on appeler ce résidu؟ هذاك الفلوس اللي قلنا كيتبقى ليه، هذيك 700 درهم اللي كيخليها كيطربها جنب، شنو كنسميوها بالعربيه الادخار. هو واحد الحاجه اللي كيدخرها، ولا كيفاش كنقولوا لها بالدارجه، المهم هذاك الادخار. دونك هذا كيتسمى ليبار. دونك proposer une définition à cette notion. نعطيو واحد لا ديفينيسيون ديال هاد ليبارن هذا. في لي زيكزام بغا يقول لك مثلا اشرح لي، عطيني ديفينيسيون ديال ليبارن. انت مثلا ما عندكش مع الحفاظ، ما عاقلش عليها. دونك الحاجه الوحيده هي انك تفهمها وتغيديجي داك لا ريبونس بالطريقه ديالك انت. دونك ليبارن غنقولوا بلي هو واحد لا بار ديال لو ريفوني، هو واحد الحصه من داك الدخل اللي الدخل ديال الفرد اللي هي نون كونسومي، ما كتكونسوماش. دونك هي لا بار دو ريفوني نون كونسومي immédiatement. Donc ما غنكونسوميهاش حاليا، غنكونسوميها futurement et qui sera utilisée ultérieurement. وغادي تستعمل من بعد،
دونك هي واحد لا بار ديال الريفوني اللي هي نو كونسومي immédiatement ou et qui sera utilisé ultérieurement. هذه هي la réponse. دونك هذه لا ديفينيسيون اللي بحال قلنا اللي كيعطيوها لنا في لي كور. البروميير ديفينيسيون اللي قلنا شي حاجه اللي هي سامبل ماشي كومبليكي اللي غادي تبقى معقد ولا شي كلمه غتنسالك ما غتبقاش عاقل عليها. شي حاجه اللي هي سهله غتبقى عاقل عليها يعني بالفهامه غادي تقدر تريديجي داك لا ريبونس. دونك هنا قال لك ليبارن هو واحد لا فراكسيون du revenu disponible اللي هي non consommé immédiatement. C'est l'acte qui consiste à renoncer à une consommation immédiate pour un usage ultérieurement. معناها قال لك دابا ليبارن كيفاش شنو هي الفورمول ديالو هو الريفوني ديسپونيبل ناقص الكونسوماسيون. داكشي اللي كتدخل في الشهر كتنقص منه المصاريف. داكشي اللي غيتبقى لك هو ليبارن. هو كتمشي كتخطو كتخبيه داكشي اللي انت باغي شنو ليش باغي تيبارن. المهم ما نزلبوش ما نحربوكوش المراحل. دابا شنو هي الفورماسيون ديال ليبارن مناش كيتكون ليبارن ولا شنو هما ليش نقدروا نقسموا ليبارن لي تيب ديال ليبارن. plusieurs agents économiques épargne et l'épargne peut être formée soit par le public soit par le privé. اش كنقصدوا به عندنا دو تيب ديال ليبارن épargne privée و épargne اللي هو public. هاد l'épargne privée كيتقسم لجوج épargne des ménages épargne des entreprises. Il s'agit de l'épargne réalisée par les agents économiques autres que l'État. L'État ما دخلش في هاد التيب ديال l'épargne privée. Essentiellement les ménages ou les entreprises. في التيب الاول غنشوفوا les épargnes ديال les ménages. هاد l'épargne ديال les ménages désigne la différence entre le revenu disponible et les consommations des ménages كما شفنا في النص الاولاني. الا بغيت نحسب شنو هاد l'épargne ديال الميناج داكشي اللي كتدخلو ناقص داكشي اللي كتكونسوميه هي اللي غيعطينا l'épargne ديال الميناج. il peut être en nature ولا monétaire ou financière. يمكن كتدخر داكشي en nature. الادخار كيكون en nature ولا يقدر يكون مالي. كيفاش en nature les ménages épargnent sous forme de produits بحال دابا الفلاح ملي كيجني داك الزرع وداك الشيء الحرث ديالو كيخلي واحد البارتي من داك لي ريكول ديالو داك الجني ديالو كيخليه واحد الكونسوماسيون من بعد غيبدا يكونسومي ما غيسهلكش داكشي كامل اللي جنا. والمونيتير وفينانسيير هو كيكون ليكيد يعني نقدي sous forme de billets, pièces, comptes, épargne, فلوس غيشدو ما يخبيهم. بالنسبه للإيبارن ديال لي زونتربريز لونتربريز رياليز اون إيبارن سي لي برودوي كيكونوا اكثر من ولا سوبيريور على لي شارج كوريسبوندون على لور اوتوفينانسمون. حنا قلنا بلي لونتربريز امتى كتديجاجي امتى كتكون عندها كان ولا ملي كيكونوا برودوي اكثر من لي شارج. دونك ديك الساعات كيولي عندها واحد كترياليزي واحد ليبارن يعني من داك لي بينيفيس كتخبي واحد النسبه باش تيبارنيها. دونك كيفاش كنحسبوا هو l'épargne des ménages زائد l'épargne des entreprises. l'épargne قلنا الا بغينا نحسبوا l'épargne des entreprises كنشدوا لي برودوي ناقص لي شارج. و l'épargne privée هو هادو بجوج كنجمع l'épargne ديال لي ménages زائد l'épargne ديال لي entreprises. دوزيامون قال لك l'épargne ديال l'État شنو كنقصدوا به l'épargne publique réalisée par l'État c'est l'excédent ديال les recettes ordinaires اللي هما les recettes fiscales ou non fiscales sur les dépenses ordinaires. يعني داكشي اللي هي كتدخلو من الضرائب من لي ريسيت ديالها داكشي اللي كتدخلو كيكون اكثر من لي ديبونس داكشي اللي كتصرف هي لي ديبونس ديالها. ودونك باش نحسبهم خصني نشد لي ريسيت اوردينير ناقص لي ديبونس اوردينير. فوالا دابا غنهضروا على لي فورم لي موتيف اي لي ديتيرمينون ديال ليبارن. عندنا واحد التكست غنخدموا عليه pourquoi tu épargnes longtemps. Donc les motifs de l'épargne sont nombreux. Depuis le début de l'histoire humaine, les sociétés ont toujours épargné. Il fallait par exemple stocker la nourriture dans les silos pour faire face aux aléas du climat. Le premier motif de l'épargne est la précaution. Voilà, هما كيذكروا لك اول هدف ولا اول علاش حنا كنيبارنيو بريكوسيون باش الحذر. لاننا كنقولوا ربما راه نقدروا نوقعوا في هذه القضيه نخبيو ايبارنيو باش ديك ايفيتيو داك لو ريسك. On épargne par crainte d'une réduction de son revenu dans le futur, d'une perte d'emploi pour préparer sa retraite. يعني غادي بحال هكا قلنا واحد الريسك يقدر مثلا نخسر الخدمه ديالي دونك ولا مثلا دونك بحال هكا هادو هما لي ريسك اللي نقدروا نشوفوا. Après on va voir il y a aussi le motif de l'investissement qui correspond à une
فولونتي دونغيجيسمون، كنخبي الفلوس باش من بعد غنشري مثلا واحد الماكينه، غنشري مثلا بحال مثلا حنا في الايالات غادي نخبي الفلوس، بغيت نشري مثلا واحد الماكينه ناقصاني في الكوزينه، ولا مثلا شركه مازال ناقصها واحد لا ماشين، غادي تبقى تخبي دوك الفلوس باش من بعد تشري ديك لا ماشين. Dans ce cas, on désire disposer d'un patrimoine immobilier plus important. هنا دونك ملي كنقولوا لانفستيسمون راه غير خصك تحط الفلوس، ماشي غتبقى تجمع درهم درهم درهم، غادي تجمع يعني غيكون واحد ليبارغ اللي هو مهم. L'épargne pour motif de spéculation qui consiste à acquérir actions de l'heure de logement en vue de les revendre à la hausse des prix pour dégager une plus-value. ولا هاد الهدف ديال الموتيف ديال spéculation كتخلي انت كتخلي حتى لواحد كتانفيستي في واحد ولا كتحط فلوسك مثلا في واحد البرودوي، مثلا اكسيون، كتشري الذهب، مره كتشري الذهب كتخلي حتى الذهب كيطلع وكتعاود تبيعه باش هذا كيتسمى هذا حتى هو كيتسمى épargne pour dégager une plus-value. Voilà. Enfin, le motif de transaction est constitué en vue de dépenses préprogrammées comme les vacances ou pour un achat futur. دونك عندنا عندنا واحد الهدف، ولا مثلا عندنا واحد لا ديبونس، مثلا عندي واحد المصاريف جايه من بعد، كنقول خصني نجمع الفلوس باش نحيد عليا واحد المصاريف راه مازال جايين. مثلا واحد المراه غتولد كتقول لك دابا غنبدا من دابا كنجمع الفلوس باش نهار اللي نمشي نولد نلقى الفلوس باش نولد، بحال هكا. travail à faire relever du coup les motifs de l'épargne. donc voilà غادي نشوفوا شنو هما هاد لي موتيف. دابا حنا شفنا كما هاد لي تيكست هادو بحال كنا غير كنأثروا كنحطوا لي نوت قدامنا باش كنعرفوا راسنا، مكنبقاوش مشتتين غير غاديين باش نفهموا راسنا علاش داويين. Les motifs de l'épargne. Plusieurs raisons peuvent pousser les agents économiques à épargner, parmi lesquels on peut citer. قلنا شنو هما الحوايج اللي كيخليونا حنا نمشيو نيبارنيو. اول موتيف de sécurité ou de précaution. Cette épargne est effectuée pour faire face aux risques éventuels, bحال maladie, accident, perte d'emploi. Les cotisations sociales prélevées par les organismes de prévoyance sociale sont aussi considérées comme une épargne sous motif de précaution. هذوك بحال هذوك لي كوتيزاسيون اقتطاعات اللي كيداروا لنا على لي سالير، علاش؟ باش من بعد ملي كتوقع لك مثلا بحال السنه ملي كتوقع لك مثلا انت واحد ملي كتمرض ولا شي حاجه كتلقى راسك تخلص، يعني كيصرفوا يعني كتداوى يعني غراتويتمون، ولا يعني من ديك الاقتطاعات. دونك هنايا كما قلنا علاش بروكيسيون، كنخبي الفلوس مثلا خايف لا نمرض، كنا مثلا كنخبي واحد المصروف كنقولوا خايفين لا نمرضوا ولا وقعت لنا شي حاجه. دونك هذا كيتسمى الموتيف ديال بريكوسيون، ديال الحذر، كنكون داير واحد الريسك، خايف من واحد الريسك انه يوقع. motif d'investissement. Ce motif correspond à une volonté d'enrichissement. الهدف ديالو هو اننا نزيدوا في l'enrichissement ديالنا. بحال قلنا داك المثال ديال الشركه كتجيب واحد الماتيريال باش تزيد مثلا في الانتاج ديالها. Dans ce cas, on désire disposer d'un patrimoine immobilier plus important pour les ménages et l'acquisition des biens durables pour les entreprises. Voilà de la note déjà de malheur. Motif de spéculation consiste à acquérir les acquisitions de l'heure de logement en vue de les revendre à la hausse des prix pour dégager une plus-value. كما قلنا هذاك المثال ديال الذهب، مثلا واحد تيشري واحد لاكسيون كيخلي الاسهم حتى كيطلعوا وكيعاود يبيعهم، واحد مثلا كيشري مثلا الدولار ولا كذا وكيخلي حتى كيطلع العمله تاعها كتطلع وكيعاود يبيعها. فهمتوا كيفاش المثال؟ ولا اللوجمون العقار ولا. دونك هذا يعني يقدر شحال من حوايج كنقدروا نطبقوا عليهم هذه القضيه هذه. Motif de transaction. Ce motif correspond à la possibilité d'assurer les dépenses de consommation future, les règlements d'impôts ou toute autre opération financière telle que les remboursements de nos prêts. كما قلنا مثلا كيقول لك واحد جار، كما عطينا المثال ديال الولاده، جارك مثلا كيتسالك فلوس ولا كتسال فلوس، كيقول لك نهار فلاني غتعطيني غترد لي هاد الفلوس هذا، دونك انت كتبدا تجمع باش تيبارني باش ترد ليه فلوسو بحال هكا. دابا ناخذ واحد لابليكاسيون باش نزيدو ونوضحوا هادشي باش لان التيوري شكل والبراتيك شكل، تقدر تفهم تيوري تقدر ما تعرفش تجي تطبق. قالك مسيو احمد comptable dans une entreprise décide de mettre mensuellement une somme ديال 1000 درهم dans un coffre de à la maison pour faire face au risque éventuel maladie chômage. هاد الكونطابل هذا كيحيد من الصالير ديالو 1000 درهم كل شهر، كيحيد 1000 درهم وكيحطها عنده في واحد الكوفر في الدار ديالو
علاش؟ غير باش عنده باش يدير فاس لي ريسك مثلا احتياط، مثلا يقدر يمرض ولا مثلا يخسر الخدمه ديالو، دونك هو كيخبي ديك 1000 درهم للسمان. كاع الناس كيديروا هاد يعني لا بلوبار دي جون كيديروا هاد، ما عدا الناس اللي مثلا يلاه كيجيب قد داك الصالير، الله يجيبو قد مع المصاريف، ما عنده ما ايبارني. ولكن يعني الناس اللي يعني كلشي كتلقاه كي ايبارني. المهم لاجون ايكونوميك ايبارنيون، شكون هو هاد لاجون ايكونوميك اللي هو كونطابل مسيو احمد؟ سي ان ميناج. وهاد ليبارن هذا واش بوبليك ولا بريفي؟ قلنا بوبليك ملي كتكون داخله فيه العطاء، بريفي لي زونتربريز ولا لي ميناج. هنايا كنهضروا على الميناج، دونك بريفي. شنو هو الموتيف ديال ليبارن؟ ها هو pour faire face au risque éventuel de précaution، يعني احتياط واحد كان باش لواحد لو ريسك كنكون حذر، ولا كندير احتياط لواحد الحاجه، راه نقدر نطيح جو بو طومبي مالاد ولا شي حاجه بحال هكا. Monsieur Ahmed, fonctionnaire, décide d'acheter les actions d'une société cotée en bourse en espérant de les revendre à la hausse. شرا واحد لي زاكسيون كي يعني كيتسنى حتى يطلعوا الاثمنه ديالهم القيمه ديالهم ويعاود يبيعهم. اجون ايكونوميك هنا قلنا الميناج غير فونكسيونير ماشي شركه. البريفي وشنو هو الموتيف ديالو؟ سبيكولاسيون، كنشري واحد الحاجه ولا كنحط فلوسي في واحد البيان ولا واحد باش ملي كتطلع القيمه ديالو كنعاود نبيع، يعني الهدف هو نديجاجي واحد البلو فاليو. شريتها النهار الاول بواحد الثمن، النهار اللي غنبيعها بثمن طالع، دونك هذا هو الهدف ديال هذا هو سبيكولاسيون. La société extra spécialisée dans la production des vêtements dégage un bénéfice net de 90 milligrammes qu'il décide de ne pas distribuer pour financer l'acquisition d'une machine. Donc هذا l'argent économique هي l'entreprise. Donc هي كتديجاجي هذيك كتديجاجي واحد البينيفيس ديال 90000 درهم، وهي ما باغاش هذاك 90 درهم ما باغاش تعاود تفرقها ولا تعاود، يعني باغا تخليها باش تعاود تشري بها واحد لي ماشين. دونك الهدف ديالها هنايا هو l'investissement وهو هي société donc privée. Monsieur Omar, commercial dans une entreprise de distribution, son employeur prélève 500 dirhams de son salaire mensuel pour les verser au CNSS aux formes de cotisation. عمر خدام عند واحد الشركه، لومبلويير ديالو كيقتطع عليه 500 درهم من الصالير ديالو باش يعاود يفيرسيها للسينيسيس. دونك هذا شنو كيتسمى؟ اولا لاجون ايكونوميك هو الميناج، و سي ان ايبارن لي هو بريفي، والهدف هو بريكوسيون، حتى هو داخل في بريكوسيون باش اننا يعني كنقتطعوا باش ربما يعني السينيسيس حنا الاقتطاعات الهدف ديالها هو انها لا si tu es tombé malade ou la retraite ou la ainsi de suite. Monsieur Kamel et sa femme Amina ont décidé de constituer une pension de retraite complémentaire. Ce sont des ménages عاديين، l'épargne هو privé والهدف هو précaution باش انهم واحد النهار مثلا خدامين وكيحاولوا مثلا يجمعوا باش يكون عندهم واحد النهار واحد اش كيقولوا لها التقاعد ديالهم، باش النهار يولي عندهم داك المصروف نهار اللي مثلا ما يلقاوش خدمه ولا ما يكون صافي، فهمتوا؟ دونك يكون عندهم واحد لا روتريت، دونك هما كيجمعوا الفلوس باش تولي عندهم واحد النهار واحد لا روتريت ديالهم. Madame Fatima, femme au foyer, épargne 1000 dirhams pour acheter une voiture. يعني كتجمع ديك 1000 درهم باش تشري واحد الطوموبيل. دونك هنايا لاجون ايكونوميك سي اون ايبارن، والليبارن هو بريفي ترانزاكسيون. عندها واحد المصروف، دابا هي كتجمع داك الفلوس، كتجمع 1000 درهم هذا باش واحد النهار ملي غتمشي تخلص، يعني بحال قلنا داك المصروف باش تخلص واحد الفاتور. دونك هذا كيتسمى دو ترانزاكسيون. عندي واحد المصروف باغي نديرو، راه واحد النهار غادي نخلص واحد الحاجه ولا واحد يعني واحد لا ديبونس، دونك كيخصني من دابا نبدا نجمع ليها. دونك هذا كيتسمى دو ترانزاكسيون. دونك دابا نهضروا على لي فورم ديال ليبارن. لي سوم ايبارني سون امبلويي دو ديفيرون فاسون. اول واحد عندنا هو لا تيزوريزاسيون، هو لو في دو كونسيرفي لارجون ايبارني شي سوا كوم اون دي دون ان با دو لان. هي ملي كتشد ديك الفلوس ديالك كتخبيها عندك في الدار، كتخبيها عندك كما كنقولوا تحت الزليجه، كتخبيها عندك. اون ترانسفورمون اون فالور نون برودكتيف achat de bijoux en or. القيمه ديالهم ما كتكونش منتجه. هذه هو علاش كيضربوا يقول لك باللي لا تيزوريزاسيون perturbe le circuit économique parce que cet argent ne participe pas à la production. هذيك الفلوس اللي كتخبى
ولا كدير مثلا في اشا دو بيجو، كتشري نتا كتشري نتا مثلا الذهب وكتخبيه وتا كتسنى حتى كيطلع لسميتو تعاود. دونك هذيك القيمه ديالهم، ديك لا فالور بحال قلتي بحال كنقصوها من ديك السيركوي ايكونوميك، ما كتبقاش تبان عندنا، ما كتبانش لينا، ما كتسيركوليش في السيركوي ايكونوميك. فدونك هنا راه الاقتصاد كيضرب الاقتصاد، ديك الفلوس بحال قلتي كتحيد، ما كتبقاش تبان، كتخبى. دونك ما كتبارتيسيباش معنا في لا برودكسيون. Le placement, deuxième type, le placement. On comprend le dépôt bancaire, l'achat des actions, il se traduit par une introduction de l'épargne dans le circuit économique. Il y a que tu fais de flou, que tu fais de l'argent, que tu voulais voilà à flosser, à t'as عندك 5 سنين واحد ça dépend. que tu voulais من بعد نجي donc voilà هذا كتشد فلوس كتحطهم عند البنك. هذا مزيان كيتسيركولا كيبقى داير في السيركوي ايكونوميك. علاش مزيان؟ لان انت كتحط فلوسك عند البنك انت كتقول لها مثلا انا واحد 50 عاد نجي نهز هاد الفلوس، ولا كتبلوكي مثلا الكونت كتقول انا هاد الكونت ما غنقيسوش حتى لواحد المده عاد نهز دوك الفلوس. البنكه مزيانه ليها، كتشد لك داك الفلوس كتقول لك فلان ما غيجي حتى لهاد المده عاد يجي يبدا ياخذ هاد الفلوس ديالو. شنو غادي ندير؟ غنمشي نعاود نسلفهم انا لشي اجون ايكونوميك محتاجهم، وهي كتربح على ظهرك الفوائد من خلال داكشي اللي كنت كتعطيهم. دونك هذا كنا ديجا دوينا عليه في السيركوي ايكونوميك، ما علينا. دونك هذه مزيانه، كيبقى باين في الاقتصاد، كتستعمل يعني ما كيتهرش لنا الاقتصاد. المهم l'épargne volontaire, c'est une épargne constituée volontairement par un agent économique. C'est le résultat de sa propre décision. عادي كنشد فلوسي انا باغي ايبارني، دوك هذا كيتسمى ايبارن فولونتير، ما عنديش شي سبب ولا شي حاجه، كنشد فلوسي باغي ايبارنيو. l'épargne forcée, c'est une épargne العكس ديال هذا. épargne forcée هو واحد l'épargne réalisée par un agent économique suite à la décision d'autre agent économique. غادي نيبارنيو باش نعطيهم لواحد لاجون ايكونوميك، بحال مثلا سواء مثلا كيتساني شي واحد، ولا غيخصني نعطيها للدوله، ولا on va voir في les exemples. les déterminants du revenu. شنو هما الحوايج اللي كيديتيرمين هاد l'épargne، يعني القيمه ديال l'épargne، شحال غنيبارني. أول حاجة la variation des revenus. Si le revenu augmente, la part épargnée progresse. Par contre, si le revenu diminue, les ménages essayent de maintenir leur niveau de consommation, ce qui conduit à une diminution de l'épargne. إلا كانت الصالير ديالك طالع وكتشد في الشهر مزيان وكتحيد داكشي بارتي ديال الكونسوماسيون، غيبقى لك واحد النسبه كبيره انك تيبارني. دونك هنايا النسبه ديال انك تيبارني كاينه طالعه، ولكن انت يلاه الصالير عندك يلاه كتجيبو قد مع الكونسوماسيون، اش عندك ما غيبقى لك باش تيبارني. دونك هذا هو اللي كيقصدوا لك. الا كنتي كتشد الصالير طالع، هذا كيعني بلي هذا كينعكس على ان ليبارن حتى كيكون طالع وكتقدر تيبارني. ولكن الا كان عندك انت الريفوني قليل ما غاديش تيبارني. La variation des prix. Lorsque les prix sont élevés, la part du revenu disponible utilisé dans la consommation augmente. Par conséquent, ne laisse pas une part suffisante à l'épargne. مثلا الأثمنة كلشي المعيشة طالعة، كلشي طالع، ونتايا داكشي اللي كتخصو لا كونسوماسيون كيكون حتى هو طالع، لأن الأثمنة طالعة، فانت كتكونسومي ديك النسبة اللي غتولي تكونسومي حتى هي كتكون طالعة. فيعني نفس الشيء ما غيبقاش لك انت باش ايبارني. ثالث حاجه لو تو دانتيري créditeur. Taux d'intérêt créditeur. Lorsque le taux d'intérêt est élevé, cela peut encourager les agents à épargner. Par contre, lorsque le taux d'intérêt est faible, cela diminue les placements des agents économiques. انت كتمشي تعطي الفلوس للبنكه، كتقول لها هانتي ها هما هاد الفلوس هادو غادي نعطيهم لك من هنا لواحد المده، ولا مثلا نخليهم عندك. دونك انت ملي كتعطي هذوك الفلوس راه كتجينيري دي الفوائد ولا الارباح، كتزاد لك واحد الفايده. كتجي مثلا انت حطيتي 5000 درهم، كدوز واحد المده كتلقى مثلا 5100، كتلقاها 6000 درهم، تزاد لك واحد نسبه الارباح ديالك لانك انت حطيتي داك الفلوس. فهنايا هادوك الا كان داك الطو دانتيري طالع، الا كان مشجع، فهذا كيشجعك انك انت تمشي تحط الفلوس. ولكن الا كان ناقص داك الفائده، نسبه الفائده اللي غتشد على داك لي بار اللي غتحطو، غتقول لا ما نخليه عندي انا في الدار احسن ليا. ما فهمتوا كيفاش؟ لان دونك هذا الطو هذا كيشجع، يقدر سوا يشجعك انك تمشي تيبارني وتحطو عند لا بنك، سوا لاج كيفاش كيتحكم، ولا كيفاش العلاقه ديالو مع هاد لي بارن.
La part de l'épargne augmente avec l'âge. Si l'individu est jeune, il aura une insuffisance d'épargne par rapport à ses besoins. إلا كان واحد مثلا باقي جون مصاريف ما عندوش يلا ما عنده المصاريف قليله دونك النسبه ديال كتبقى ليه واحد النسبه باش انه ايبارني بزاف، كيبقى ليه الصالير بزاف، يعني يقدر ايبارني منه ويشات الخير وي مثلا يكونساكري واحد النسبه لي برودوي اللي هما دو لوازير دو لي بوزوان دو لوازير. دونك ماشي بحال واحد مثلا عنده مثلا عنده تريكه في الدار فرقه، يعني عنده بزاف ديال لي زانديفيدو مصاريف بزاف، عنده واحد مثلا مزوج والد عنده بزاف ديال المصاريف، في يعني ديك الشونس ديال انه الحظ باش انه ايبارني غتكون حتى هي قليله، يعني ولا النسبه باش انه غي ايبارني ماشي بحال داك اللي غيكون عنده ما عندوش بزاف ديال لي ديبونس. واحد عنده بزاف ديال لي ديبونس غيكونسومي مثلا نقولوا غيكونسومي واحد 500 درهم ولا 100 درهم كل شهر حتى يطربها في الجنب. واحد عنده الصالير مثلا كيشد 7000 درهم مثلا في الشهر، غيقول لك مثلا انا ديك 4000 درهم ولا مثلا 2000 درهم ولا يعني فهمتوا النسبه كل ما كان لا هكا كيفاش كيلعب. المهم علينا la démographie de la famille. Une famille nombreuse incite le chef de famille à consommer plus au détriment de l'épargne. كما قلنا هاد القضيه اللي كيكونوا عنده بزاف حتى هو الرئيس ديالك ولاش كيقول رب ديك العائله، ولا انت اللي مسؤول بداك الكونسوماسيون ديال العائله. عندك بزاف ديال نتوما عائله مثلا واحد عنده خوتو عنده والديه عنده ولادو، يعني بزاف الكونسوماسيون عنده بزاف، فيعني هنايا النسبه باش انه يكونسومي غتكون اكثر على حساب ديال ليبار او ديتريمون دو ليبار. فوالا دابا غنشوفوا واحد لابليكاسيون باش نفهموا مزيان كما قلنا. قال لك مسيو نصيري commercial dans une entreprise décide de mettre mensuellement une somme ديال 2000 درهم dans un coffre à la maison. كما شفنا داك ليكزامبل كيشد ديك 2000 درهم من الصالير ديالو كيمشي يحطها في الدار، كيحطها في الدار باش انه كيحطها في الدار باش انه يخبيها. دونك هاد ليبارن هذا شنو هو، شنو نقدروا فين نقدروا نتصنفوه؟ هو واحد ليبارن اللي هو فولونتير ما بزز عليه حتى شي واحد يدخر، وهو تيزوريزاسيون. شنو كان يعني تيزوريزاسيون؟ هو ملي قلنا كان ايبارني عندي انا كان ايبار كيفاش داك المثال باش تبقاو عاقلين عليه ولا بلا. المهم كتبقاو هكا كتخبيو تحت كما كنقولوا حنا في الديليجات تحت الزليجه كتشي كتخبيها عندك في الدار. لونتربريز مانار ديسيد تاشتي اون ماشين، هذا ايبار اللي هو فولونتير عادي. انا قررت هاد لونتربريز قررت راسها باغا تايبارني، دونك باغا تشري واحد لا ماشين دونك كتبدا تايبارني. هذا ايبارن فولونتير ما بزز على حتى شي واحد. واش من تيب ديال ولا شمن موتيف ديال هاد شمن فورم ديال هاد ليبارن هو ديال الانفستيسمون. باغي انفيستي باغي نجمع باغي تشري واحد الماشين، دونك هذا كيتسمى l'investissement. Les ressources ordinaires de l'État marocain ont excédé ses dépenses de 12 millions de dirhams. Cet excédent est destiné à financer les investissements. هي حقات واحد ليكسيدون، يعني عندها واحد ليبارن ديال 12 مليون ديال الدرهم، وغتخليه باش انها تانفيستي، يعني مخصصه انها تفينونسي دوك لي زانفيستيسمون ديالها. هذا ايبارن فورسي لان عندها دي زانفيستيسمون وخصها تفينونسيهم، يعني ماشي غير قالت لا ما عندي لا مصاريف لا والو صافي نشد دوك الفلوس نخبيهم حتى نشوف الا كاين ما يدار. لا، عندها دي زانفيستيسمون خصها تفينونسيهم، وهذا كيتسمى فورم ديال l'investissement. Monsieur Omar, comptable dans un cabinet comptable, son employeur prélève 500 dirhams de son salaire mensuel pour les verser aux organismes de sécurité sous forme de cotisation. كما شفنا كيقتطعوا 500 درهم من الصالير ديال لومبلوير ديالو، كيقتطع عليه 500 درهم باش يعطيها لدوك لي زونغانيزم دو سيكوريتي. هذا فورس ايبارن فورسي، ماشي بخاطر غادي نقتطعوا لك داك سميتو بحال كندخروا الادخار اللي هو اجباري. وهذا ديال بلاسمون، اننا يعني كنحطوا فلوسنا عند واحد دي زورغانيزم، ماشي كنخبيو عندنا ولا شركه تخبيو عندها ولا كتخبي. دونك هذوك كتمشيو كنحطيوه عند لورغانيزم ديال سيكوريتي. المهم مدام لولا فام فواي قلنا شرات لي بيجو، شرات الذهب باش انها pour faire face aux dépenses exceptionnelles qui pourraient les rencontrer. غير احتياط، هي باغا
باش تشري الذهب باش النهار مثلا دوالي الزمان كما كنقولوا وقعت شي مشكل ولا تعرضت لشي دي ريسك غتلقى داك الذهب تمشي تبيعها وهي عندها الفلوس. دونك هذا سي ان ايبارن فولونتير ما بزز على حتى شي واحد ولا قطعت عليها شي واحد من فلوسها. و سي ان تيزوريزاسيون عاد من هذوك لي بيجو كيبقاو عندها في الدار ما شافهم حد. Alors monsieur Ali professeur a placé son épargne dans une banque. واحد الاستاذ مشى هز فلوسو ليبارن نسبتهم وعطاه عند لا بنك. هذا دونك كيتسمى ايبارن لي هو فولونتير وكيتسمى دو بلاسمون لان مشى حط فلوس ديالو عند اون انتربريز ولا ديال عند بنكه مشى حطها عند البنكه. دابا غنهضروا على الميزور دو ليبارن كيفاش كنميزوريو ليبارن. تعطيونا داك شويه ديال الحساب. المهم قال لك اول حاجه غنشوفوا propension moyenne à épargner ونشوفوا propension marginale à épargner. هادو كنا شفناهم في الكونسوماسيون. عطانا واحد ليكزامبل قال لك واحد الميناج touche un revenu de 1600 dirhams et on consomme 1400 dirhams. calculer la propension moyenne à épargner. كيشد هو 1600 درهم كيكونسومي 1400 درهم. حسبي لي نتيا شنو هو البروبونسيون موين à épargner. l'épargne بعدا شنو هو l'épargne بعدا. l'épargne هو ديك 200 درهم الكونسوماسيون ناقص الريفوني ناقص الكونسوماسيون. ودابا شنو هي البروبونسيون مونسيوال موين ا ايبارني هي ديك هذاك ليبارن ديفيزي على الريفوني. يعني كنشوفوا النسبه ديال ليبارن في ديك الريفوني كنلقاو باللي هي يعني هي 12.5%. هاد 200 درهم من ديك يعني النسبه ديال ليبارن من ديك الريفوني هي 12.5%. هاد propension marginale à consommer, à épargner, شنو كنعنيو بها؟ signifie que ce ménage consacre 12.5% de son revenu à l'épargne. اول حاجه بعدا واحد لا غومارك يعني كنعتذر منكم على هاد ما باينش كاين شي حاجه ما واضحينش لان ما عنديش الوقت باش نبقى نعاود نكتب ونموديفي. كنحاول باش نحاول نقتص في الوقت ولا كيفاش. المهم دونك ديفينيسيون لا بروبونسيون موين ا ايبارني هي واحد لا بار ديال الريفوني كونساكري على ليبارن. كما بسطنا لكم قلت لكم هي واحد لا بار ديال ليبارن من داك الريفوني و الي نوتي هكا او مينيسكول. دونك هو ليبارن على الريفوني. La propension marginale à épargner. Le revenu de cette ménage passe à 2000 dirhams ou la consommation passe à 1740 dirhams. Calculer la propension marginale à épargner. كيفاش غنديرو نحسبوها؟ هي هذه القاعده هذيك ليبارن ديال ليبارن الحالي دابا كنهضروا عليه على ناقص ليبارن اللي قديم بريسيدون. دونك 260 منين جبنا 260 هي 2000 ناقص 1740. هذا هو ليبارن ديال هذا الدوزيام كا. وفي الاول كان ليبارن ديالو هو 200 دونك شتيش 160 ناقص 200. وهنايا الريفوني كنبيع الريفوني ديال الحالي كان هو 2000 والقديم كان 1600. الفرق بيناتهم هي 400 دونك 60 على 400 ça donne 15%. Donc هوايا شنو كنقولوا هاد la propension marginale à épargner signifie que 15% du revenu supplémentaire consacré à l'épargne. Et voilà, donc la propension marginale à épargner est un instrument qui permet de mesurer la part du revenu supplémentaire consacré à épargner. Elle est notée par اش كيقولوا لها هذه المهم فلاش ولا اش كيقولوا المهم. دونك هذه هي لا فورمول. في الاول كان تكون عندي واحد لاكا من بعد كيديفلوبا ولا كيتبدل لي داك الريفوني وداك ليبارن فكنعاود نحسب ديك لا ديفيرونس ولا بشحال ديفلوبا. Et voilà, هذا هو لو كور ديال aujourd'hui. J'espère que tout était clair. Voilà, à bientôt. Tchallah fi raskom.